صيفط امي الحج. تصيفطي امك الحج، شنو اخر؟ تجي امي صيفط با. ملي تجي امك تصيفطي باك. كل واحد يدير ال retour. سلام فاطمة زهراء. لاباس؟ لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ الحمد لله. قدمي لي نفسك، شحال عندك من عام، خوتك، واش عندك خوتك ولا ما عندكش، فين قسم؟ انا سميتي فاطمة الزهراء. سميتي سلاك، عندي 11 عام. عندي 3 خوتي واختي. 3 خوتك واختك، صغر منك كبر منك؟ كبر مني هما كلهم. كلهم كبر منك. شحال في عمرهم؟ الكبير عنده شي قريب يكمل 31. تبارك الله. والاخر عنده 30، وسميتو متوسط عنده شي 27. عندهم شي سميات ولا سميتو متوسط؟ سميتو متوسط؟ لا، عنده سميات. سميتهم 31، شحال عنده؟ شو سميتو؟ عصام. عصام. حمزة. حاتم. خولة عندها 20 عام. خولة. خولة. عندها 20 عام، كاينة هنا معنا خولة. قلتي لي كاينة نهضر بلا حركة. c'est vrai، من قبيلة وحنا تنهضر معاك. عشان ندير يلاه الحركة. جيتي ولاحظت فيك واحد الحاجة، ما كتعرفيش تهضري بلا حركة. عرفتي هاد الطريقة اللي فيك حتى أنا فيا. حتى أنا كانوا تيقولوا لي ملي كنت صغيرة كنهضر بزاف بالحركة، وفيا كانت فيا الهضرة بزاف أصلاً. وأنتي؟ حتى أنا بحالي بحالك. حتى أنتي في القسم كتقولها لك الأستاذة؟ كتقول فيك الهضرة بزاف ولا شنو؟ إيه، أنتي سكتي، أنتي تهضري بزاف. Alors حتى أنا نقول لك حتى أنا شي حاجة. ملي كنت صغيرة دائما ماما ملي كيعيطوا لها في المدرسة باش يهضروا عليا وداكشي، تيقولوا لها كتقرا مزيان، ممتازة، مربية، مؤدبة، ولكن فيها الترترة بزاف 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 بزاف. حتى انتي نفس المشكل عندك؟ وكتلقى هادي شنو بالنسبة لك؟ هادي مشكلة ولا بالعكس مزيان الواحد يهضر بزاف؟ لا بالعكس. علاش؟ بحال الناس القدام ملي كانوا تيتلاقاو في الجماعة، لا في شي موت ولا في شي عرس ولا في الجماعة، ما تيهضروش. لا تيهضروا. ايوا هذاك راه عادي. اللي ما تيهضرش اذا ماشي مزيان. لا ماشي مزيان. اللي تيبقى ساكت. ما تبقى ساكت، تبقى تدور في عينيه، بحال عينيه هي اللي تدور. كيفاش زعما؟ تبقى يدير. وهذيك عندها شي معنى؟ شنو هي المعنى ديال هذيك؟ هي سكوتي. سكوتي، سكوتي، تيبقى تهضر غير بعينيه. تهضر غير بعينيه، تيبقى غير يشوف بعينيه. بحال فاش يشوف شي صاحبو ليا. وهاد الطريقة هادي ما كديرهاش معاك ماماك بزاف؟ ديال هادشي فينا حنايا المغاربة بزاف. كيفاش؟ مواتنا بحال دابا ماماتنا وداكشي كيقولوا بحال دابا كتكون في شي بلاصة، في شي جماعة، في شي عراضة. وكتبغي ما تاكليش بزاف ولا ما تهضريش بزاف، وكديريك غير بعينين. لا. لا، ما عمرها ما وقعت لك هادي. ملي تكون رايحة حدا رجلين. حدا شنو؟ ملي تكون رايحة حدا ولا قدام لهيها العينين تخدم ملي تكون ليها تكون حدا رجلين. رادار. تفكرت واحد الحاجة قلتيها ليا قبيلة. قلت لك واش تشربي شي قهوة ولا شي اتاي؟ كنت فلا معاك، بدات صغار ما كيشربوش القهوة. وجاوبتيني قلتي لي اتاي. ما كنشربش انايا قهوة وما كنشرب حتى شي حاجة، ولكن كنشرب اتاي، حيت اتاي، اتاي بلدي. اتاي بلدي. يعز عليك الطياب البلدي؟ علاش؟ شنو اللي يعز عليك في الطياب البلدي؟ كسكسو بسطيلة. انا خدمتها كسكسو بسطيلة، السفة، الرفيسة. وشكون اللي كيطيب في الدار؟ ماما. ماماك اللي كطيب في الدار. الله يخلي لك ماماك. آمين. وشكون اللي تيحكم في الدار؟ ماما. كلشي ماماك. ماماك كطيب، ماماك كتحكم، ماماك كتشقى. انت شنو كديري؟ التليفون. التليفون والزنقة. التليفون والزنقة. والبي. و؟ البي. البي. إيه. كتلعبي بالبي. لا. وكديري شي حاجة مع، كديري شي حاجة بعدا مع ماماك وباباك؟ كديري معاهم شي حاجة؟ شنو كتبغي ديري معاهم بابا أكثر؟ كنطلع معاه وشنو شنو بابا؟ الحاجة اللي كتبغي ديري أكثر مع العائلة ديالك؟ نهضر العراسات. شنو هي؟ نهضر بالعراسات. علاش؟ نجيو باش يخلوني. عزيز عليك انت تهضري في الجماعة لا، ماشي عزيز على عليا. الماكلة ياك؟ عزيز عليك الماكلة. ماكلة وشطح في العرس. عزيز عليك تشطحي في العرس. عزيز عليك التقاليد ديالنا. إذا شنو هي التقاليد اللي كتعجبك بزاف في المغرب؟ شي حاجة في التقاليد ديالنا اللي زوينة بزاف. كتعجبك؟ شنو هي؟ الحنه. كتبغي تحني يديك، رجليك، شعرك، كلشي. أويلي أويلي، لا لا. كيفاش لا لا؟ رجليا حرام. رجليك حرام؟ انت اللي كتقولي حرام ولا شي واحد اللي يفسر لك؟ لا، هي حرام صراحة. المرأة اللي ما مزوجاش ما خاصهاش تحني رجليها. جدتي قالت لي حرام تحني، انت باقا صغيرة وتحني رجليك. انا باقا نعقل كنت صغيرة انا بصراحة ما عزيزش عليا الحنه. انا عزيزه. عزيزه عليا بزاف التقاليد ديالنا هكذاك. شنو اللي ما عزيزش عليا في الحنه؟ ما تنبغيش الريحة ديالها. ملي كنشم يدي ما تتعجبنيش الريحة ديال الحنه، كتعجبني في المنظر ولكن في الريحة ما كتعجبنيش. حنوبه انا مازال صغيرة كنت هكا قدك، وكان في ديك الساعات ملي كنت صغيرة كانوا كيدوزوا واحد المسلسل خاص ديال العائلة، عائلي هو سميتو La Petite Maison dans la Prairie. تصوري مسلسل متبعة دائما، كتشوفيه يوميا تقريبا مع 6، وانا كنت في واحد البيت واحد اخر وحكموا عليا، داروا لي الحنة في يدي وفي رجلي، ممنوع نوقف، نديرها هكايا برجلي، ممنوع نوقف. وكنسمع المسلسل خدام، ما كان ديك الساعات لا يوتيوب لا والو، الا دازت الحلقة bye bye، مشات الحلقة. وبقيت جالسة تماك، بقيت غير كنسمع بلا ما كنشوف، بقيت عاقلة عليها اليومنا هذا، حيت شي حاجة اللي اثرت فيا. ومن تما كاع ما بقيتش كنبغي الحنة نهائيا. انا تنعقل كانت بابا بنت عمو الله يرحم با، الله يرحمه، لحد الان من تتزي في عاشوره تتنقش لينا في ليلة 27. واحد الدريجات عندها هي سلمى صاحبتي، نقشت لها يديها هنا هنايا وهنايا وهنايا وهنايا، رجليها هي دارتهم لها. من شافها باها يقول لها هادشي حرام تدير رجليك، قلت لك ردك ولكن رجلين لا، رجلين خاصك تتزوج باش ديرها. ايوا انا ما كنتش عارفه، داروها ليا وانا صغيرة ديك الساعات، ما كنتش عارفها. قلتي لي عاشوره، عاشوره حتى هي من التقاليد ديالنا الزوينة في المغرب. كتحتفلي بعاشوره انت؟ شنو كديري في عاشوره؟ شنو كديري في عاشوره؟ غتنشيروا على الناس بالقنبول. شنو غير كنشيروا على الناس بالقنبول. صافي. هاد العام دخلوا علينا البوليس لدربنا فين نخبيوها، حيت خطر. فين علاش ولاد دربنا هما اللي جبتوهم؟ ولكن خطر القنبول بيناتنا، ماشي خطر؟ خطر. علاش ولادنا دربنا هما اللي جبتوهم؟ كانوا واحد flambeau كبير، flambeau كاع، flambeau شنو هو دا flambeau؟ flambeau هو اللي تيتفرقعوا في السما، تيبداو يديروا بحال هكا تطلعوا السما. ماشي مزيان. تيديروها على البوليس باش يهربوا. تيديروا على البوليس؟ يا لطيف. من دخلوا البوليس دخله خايبة، تحاصروا بالدرب كله، دربنا كله دار عليه دوره خايبة. بنخبيو حنا القمه، مشينا خبيناها في المرقه وسط الدجاج، وسط عاوتاني الماكلة. دور نرجعوا للماكله، نرجعوا للماكله. كنهضروا على التقاليد كنمشيو للماكله، كنهضروا على ما شنو هضرنا عليها عاوتاني قبيلة. قلتي لي الماكلة هذه كتخون الدجاج ولا كتخبع الدجاج. دابا عاوتاني المرقه، كلشي فيه الماكلة. الماكلة هي اهم حاجة عندك في حياتك انت، ولا عندك شي حاجة واحدة اخرى مهمة اكثر من الماكلة في حياتك؟ شنو هي الحاجة اللي مهمة بالنسبة لك في الحياة؟ ماماك. شكون اللي عزيز عليه؟ ماما. معلوم، الله يخلي لك ماماك من طبيعة الحال. امين امين يا ربي امين. ولكن ماماك شكون هو الانسان اللي عزيز عليك في الحياة واللي مهم بالنسبة لك في الحياة؟ ولكن شنو هي الحاجة اللي مهمة بالنسبة لك في الحياة؟ الحاجة باينة الماكلة. علاش الماكلة؟ ما كايناش شي حاجة واحدة اخرى من غير الماكلة مهمة في الحياة بالنسبة لك؟ علاش الماكلة المغربية زوينة، شنو ندير انا؟ ما عندك ما ديري لها في حقيقة، هذاك الشيء اللي عطا الله. ما كاين حتى شي حاجة واحدة اخرى تهمك. بحال دابا الا قلت لك جيت عندك، انا جيت عندك دابا قلت لك فاطمة زهره انا غنجي عندك غدا، شنو تبغي نديرو؟ شي حاجة اللي زوينة بزاف تبغي ديرها معايا. نطيبو. وشنو نطيب؟ دابا جيت عندك غدا نقول لك فاطمة زهره نتلاقاو غدا في الدار، كلشي نبقاو عاطينا غير الطياب، حتى شي شهيوه ما نخليوها. بحال حصر بين رمضان. واش كاينه شي شهيوه اللي كتمني تاكليها وما عمرك ما كليتيها؟ شنو هي؟ لا هذيك تهنى كلها في العرس، بنت عمتي تطحنا وهما قلت لهم انا ديروا لي السدادر في القاعة. لا ما انت ما قلتيها لهمش، هما داروهم وانتم طيحوا كاو. طحت انا وهي واختها. ما كليت لا حلوة لا بسطيله لا حتى حاجه. ولكن فايتك كليتيها ولا ما عمرك ما كليتيها؟ مازال غير كتشهي داك البسطيله في العرس. ما كتساعدكش تاكليها. داروا لك سدادر في العرس وانت تنعسي ياك؟ نعست. ايوا ماشي مشكل، ماشي مشكل. حاجة واحدة اخرى هضرتي لي عليها قبيلة هي المدرسة. المدرسة عينيك تيبري والمدرسة كنت باينة كتقراي مزيان. عوينات ديالك تيقولوا لي انك في المدرسة مجتهدة، غلط ولا لا؟ واش غلط؟ واش عينيك كذبوا عليا ولا انا ما كتبوش؟ ما كذبوش عليا. شي شوية، شي شوية مجتهدة، ولكن تنحمل شي تعاودي ليا؟ مادات. كتحملي شي مادات؟ شنو هما المادات اللي ما تتحمليش؟ هي physique. عايش عليك la physique. انتي بحالي photocopie، photocopie ديالي. حتى انا ملي كنت صغيرة ماشي ما كنتش كنحمل كاع la physique، ولكن ما كانش عندي معاها بزاف صراحة، كانت كتجيني شوية صعيبة. شنو اخر؟ حيت قلتي المادات ما قلتيش المادة. مادات. مادات هما. انا باغا نقرا l'anglais وما بغاش نقرا français. غير l'anglais. غير l'anglais. ولكن اللغات مهمين في الحياة على كل حال. لا قريتي l'anglais وال français وزدتي مازال non؟ شنو نظرك؟ الاساسيد هما اللي تيبدلوه. كيفاش الاساسيد هما تيبدلوه؟ الاساسيد هما اللي تيبدلو دورهم. يتعاملوا مع التلميذ مزيان، هما تيمشيو ويعايرو كذا، يبداو يعايرو فينا. شكون الاساتذة تيعايرو فيكم؟ علاش؟ تيبداو يتعصبوا علينا. يتعصبوا كاع؟ ولكن علاش؟ بحال واحد النهار حيت واحد كديروا الدريه شي حاجة لا؟ واحد النهار واحد الدريه ما قالت السؤال مزيان وعايره. عايره شي معيوره خايبة. ماشي معيوره خايبة، امي تيسكت بحال كتيدوها بفمو هو ما تي تبقى تي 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 تي. تعمر داكشي بزاف. داك تيت تتعمر. كتبلوكا. هادشي تيقلقك ياك؟ درتي واحد la grimace، واحد الحركة بوجهك دابا. قلتي الاستاذ تيكون مقلق، كيفاش تيدير؟ قلتي لي ال physique ما عندكش معاها بزاف، شنو اخر؟ français. ال français ما عندكش معاها بزاف، شنو اخر؟ صافي. صافي غير ال physique وال français. اذا كلشي الاخر عندك فيه نقاط ممتازة. شوية شوية. تربيه اسلامية شوية. تربيه اسلامية شوية. واش فايت لك؟ نقول لك واحد السؤال، واش فايت لك خبعتي النقاط ديالك على ماماك ولا على باباك؟ كتوقع كتجيبي النقاط، كتوقع. كتكون شي نقطة في الابتدائي. مكفسه. ابتدائي. وكيفاش درتي؟ وخصك تسني خصني نسني الورقة. الفرد ديالك خصو يتسنى. تعطيني الاستاذة. خصني نسني. ايوا كيفاش غديري؟ كيفاش درتي؟ داك الرقم اللي تعطينا الاستاذة تكون في الورقة تنخبيه اللور، خالتي تنعطيها تسين هديه. خالتك تتكون مسكينه فايقة كتخبي من عليك. الناس. لا تتكون اللي فايقه من الناس، ما عارفانيش شحال جايبه. هيك كتسني لك وصافي. تسالي. انا كنظن نهضر مع ماماك وغادي نقول لها فاطمة الزهراء ممنوع تخرج الزنقة ابتداء من اليوم، حيت كنبغيك. حيت كل ما كنتش كنبغيك غادي نقول لك خرجي الزنقة. شنو نظرك؟ دابا هضري معايا بصراحة. حيت نخرج الزنقة. شنو ما تخرج الزنقة حسب داك الشويفه ديالك بانت لي ما نخرج الزنقة. زعما غير بقاي تهضري. شنو غديري؟ ما نخرج الزنقة. ما كاين ما يدار في الدار وانتي قلتي لي عليك الطياب كتبغي طيبي. نطيب في الدار. البوطه كبر مني. البوطه كبر منك؟ ماشي لابد طيبي في البوطه، الولاد الصغار ماشي لابد يطيبوا في البوطه. حتى حاجة ما نقي تتصدقني. الخضرة. انا كنت كل الاربع في العشية كان عندي الحق نخرج مرة مرة للزنقه في العطلة، غير في العطلة. اما في وقت المدرسة ممنوع الزنقة، وحتى اصلا حتى داك الجيران ديالنا حتى هو حتى واحد ما كانش كيخرج الزنقة في وقت المدرسة. donc شنو كنا كنديروا الاربع في العشية؟ وعاد داك الوقت ما كان لا كاين لا انترنت لا يوتيوب لا والو. كنا كل الاربع في العشية كنتلاقى انا وواحد صاحبتي، مرة عندي مرة عندها. شنو كنصوبوا؟ كنصوبوا العجينة ديال البيتزا. ونصوبوا la pâte البيتزا في داك الطاوه الكبيرة اللي كتدخل في الفران، ماشي داكشي صغيور، ديك البيتزا صغيرة ديال الزاز، كبيرة قد هكا. كنديروا la pâte، العجينه، مطيشه طلصه، مطيشه، لا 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 لا، مطيشه، الزيتون كحل، شوية ديال داك les anchois داك الصغارين، شوية الفرماج، ارا براء ارا براء، كتقطع طريفات، ناكلو حنا وناكلو عائلة ديالي في الدار وتاكل العائلة ديالها، وشيط الخير وشيط الخير مازال. المهم هذه غير لقطة عاودتها لك من حياتي، حيت معاك كنحس براسي مرتاحه. جيت باش نسولك كنلقى راسي كنهضر على راسي، وانتي كتهضر حيت بقيتي كتهضري على الطياب بزاف. ملي كتهضري على الطياب بزاف وكتبغي تحضري في الجماعات والعراسات وهذا، كتباني ليا فاطمة زهراء بعندوبات بحال دغيا دغيا باغا تكبري. لا. لا. باقا صغير. لا انت باقا كيعجبني الحال باش كيفاش كتقيسي شعرك هكا، باقا غير صغيرة، انت باقا غير صغيرة، عندك غير 11 عام تبارك الله، مازال الحياة كلها قدامك. بالحق كتباني ليا بحال اللي واخا دابا انت صغيرة عندك 11 عام، ولكن بحال اللي مزروبه باغا تكوني كبيرة ان شاء الله. لا علاش باغا تبقاي صغيرة؟ لا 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 لا، لا خليني غير صغيرة. علاش؟ علاش؟ علاش كيفاش كتشوفي شي واحد اللي كبير؟ دغيا تيستغل حياته. دغيا كيستغل حياته؟ ما فهمتش هاد الجملة كيفاش دغيا. دابا هو تيتمنى غير يرجع صغير. دابا الواحد ملي تيكبر كيتمنى يرجع صغير. علاش؟ باش عرفتيها وانت مازال صغيرة؟ تجي قلت لي اختي. شنو كتقول لك؟ قلت لي انا تنتمنى في بلاصتك نكون صغير. وانت متفقه معاها؟ لا. متفقه ولا ما متفقاش؟ لا لا متفقاش. ما متفقاش؟ متفقاش، خليني في l'âge انا. لا هي تخليك في l'âge ديالك، ولكن ما تكبريش دغيا. ما نكبرش دغيا. وشنو هي بالنسبة لك الا قلت لك دابا فاطمة زهراء اعطيني شي تعريف ديال انسان ملي تيكبر، شنو هو؟ شنو بالنسبة لك شنو هي الواحد كبير؟ شنو هو الفرق؟ 11 عام باقا صغيرة OK، 12 عام باقا صغيرة، 13 عام باقا صغيرة، وكاين كل عام تنقولوا لك وكبرتي دابا. كل عام والديك تيبقى يقول لك ودابا كبرتي. دابا فاطمة زهراء ما بقاتش عندك 10 سنين، ما بقاتش عندك 9 سنين، كل عام كيتزاد. شنو هي بالنسبة لك؟ شنو هي شي حاجة اللي شنو هي هاد la définition، هاد التعريف ديال انسان كبير؟ شنو بالنسبة لك؟ شنو بالنسبة لك يعني ان الواحد ملي غتكبري شنو هي بالنسبة لك الحاجة اللي خصك لابد تبداي ديري مثلا وما كديريش دابا؟ بعدا اول حاجة هي الانسان ملي تيكبر تيجيه مرض. الله يحفظ. الله يحفظ. علاش؟ بحال مرض الشيخوخة، بحال مرض الزهايمر، بحال هكا. الانسان ملي تيكبر تيبدا ينسى. شكون انتي؟ نسيت. ياك ما جاني الزهايمر؟ لا لا لا، انا كبيرة. انت العادية. ها؟ لا انت لعبتي بيا. انا شنو؟ لعبتي بيا. لعبت بيك؟ لا ما لعبتش بيك. حيت قلتي حيت لا، ولكن حيت قلتي لي اي واحد دابا انا قلت لك انا ملي واحد تيكبر شنو بالنسبة لك بعدا شنو هو السن اللي كنوصلوا له باش تنقولوا الواحد راه كبر؟ 18 عام. 18 عام. 18 عام هي كبر. شي واحد كبر. شنو هي الحاجة اللي الواحد كيدير ملي تيكبر وما كيكونش كيدير ملي هو صغير؟ قلتي لي بحث تيمشي يقرا، يخدم، يتجوز. وشنو هي الحاجة اللي بالنسبة لك اهم حاجة الواحد يديرها في الحياة ملي يكبر؟ شنو هي اهم حاجة اللي تبغي ديري ملي تكوني كبيرة ان شاء الله؟ نخدمو ونقرا. نخدمو. تبقاي تقراي مازال؟ لا، تنسالي قرايتي. باش ندير حتى 11 تتسالي قرايتك زعما؟ تتسالي هي على خاطرها. هي اهم حاجة بالنسبة لك الخدمة ماشي الزواج. شنو الزواج؟ لا. علاش؟ هكا. علاش؟ الزواج تنخدم، ندير فلوسي، داري، عاود نتزوج، عاد تجيني كانه. تجيك الكانه، عاد تجيك الكانه ديال الزواج. كانت هي خاصها تقولها ليا، اللي ما قالتهاش ليا كانت ما. شنو هي الكانه؟ كانه. بغيت نفهم اكثر شنو هي الكانه. وانا ما عرفت الكانه. ودابا انت كتقولي شي حاجة ما عارفاهاش، تجيني كانتي، تجيك على خاطرك زعما. على خاطري، على كانتي. على كانتك. كانتي مخي. كانتك مخك. غير مخي. دابا كانتك مخك تيقول لك ملي تكبري تخدمي ديري دارك فلوسك، وعاد الا قالت طوموبيلتي. طوموبيلتك. شنو عاد اخر؟ ندوش. شنو اخر مازال؟ صيفط امي الحج. صيفطي امك الحج. شنو اخر؟ نجي امي صيفط با. ملي تجي امك تصيفطي باك. كل واحد يدير ال retour. علاش ما تصيفطهمش بجوج حسن؟ ليه الملل؟ موانسين. الملل الملل. ها؟ تنخاف بقى شي واحد جنبي. ياك قلتي غتكوني كبرتي ودرتي دارك وداكشي. كبرت تنخاف. درتي دارك. انا سطح بالليل ما نطلعش ليه. يمشي واحد ويجي واحد. لا واحد بوحدو. ال retour. انت خاصك تمثلي، انت خاصك تمثيل. أوما. انت خاصك تمثيل، انت. سي اوما. بغا تمثلي؟ باغا تكوني معروفة؟ نكون معروفة. علاش؟ هكا. شنو هي الحاجة اللي كتبغيك، اللي كتعجبك في الناس اللي معروفين؟ علاش باغا تكوني معروفة؟ تمثيل. تمثيل. تباني قدام العالم كله. ولكن هادشي مزيان؟ واش مزيان الناس المعروفين بالنسبة لك؟ كيعيشوا الناس مزيان الناس اللي معروفين؟ لا، حياتهم عادي، تعيشوا حياتهم عادي. donc كتبغي تكوني معروفة، باغا تكوني معروفة. الا كان عندك مثلا عطاتك بزاف الفلوس، بزاف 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 الفلوس، شنو ديري بهم؟ نشري دار اخرى، نشري 6 ديور. 6. 6. نشري باطمه حسن، ولا غنشري هذيك étage اللي تكون فيه 6 étage واحد غادي يولي ديالي، خوتي كلهم يسكنوا فيه. ومتخيله راسك شنو بغيت تكوني ملي تكبري ان شاء الله؟ شنو بغيت تخدمي؟ عارفه؟ مقيداها déjà. قيداها. شنو هي؟ هما جوج جوج جوج. جوج خدامي غيكونوا عندك ان شاء الله. كره. كتلعبي كره القدم؟ معلمه. ومعلمه. ما كنتش محتاجه معلمه. علاش؟ فيها مشاكل contre الاستاذ. لا. او اي حاجة فيها contre. contre ديالها. تقريها وتخرجي تشتي تتقاعد. وبعدا انت عارفه بزاف الحوايج انا ما عارفاهمش، وديري المحاماة. حتى المحاماة عزيزه عليا بزاف. تجي معاك محاميه. تدافعي علينا كاملين. وفي نفس الوقت تمثلي. تمثيل. شنو هو الدور اللي تبغي يكون عندك في التمثيل؟ لا بحال دابا اقترحوا عليك شي مسلسل ولا شي فيلم. شنو هو الدور اللي تبغي يكون عندك؟ واش دور؟ يلا خليك بعدا جاوبيني بعدا. لا عطيني انت اختيارات. لا لا غير جاوبيني بعدا. جاوبيني، بغيت نسمع بعدا الاحساس ديالك. نشوفك شنو باغا الدور اللي، شنو هو الدور اللي باغا تمثليه، وعاد نقول لك انا. انا ما عارفاش، باقي ما بحثتش على هادشي بزاف. ولكن واش تبغي يكون عندك شي دور ظريف ولا دور شي قبيح. قبيحة ولا دور مسكينه مغلوبه ولا simple هكاك عادي. simple عادية. عادي. انتي بحالك انتي هكايا. ولكن التمثيل بعد النوبات يعطيوك شي دور اللي ماشي لابد تكوني انتي. واخا فاطمة الزهراء شوف، عادية وظريفه وداكشي. اللي عطاوني شي دور نقبل به. اي حاجة تقبليها. انا اي حاجة نقبل. ما عندكش شي شروط مثلا؟ لا. نصيحة مني خص يكون عندك شوية شروط. لا خليني نفكر فيهم. شنو هو الفيلم اللي عجبك بزاف، اللي شفتيه في حياتك وعجبك بزاف، اثر فيك؟ في حياتي لحد الان باقي تنتفرج فيه وعجبني بزاف. مسلسل؟ اذا مسلسل. ماشي مسلسل، فيلم. هو فيلم. كان في الاولى. دق الحال. عزيز عليا بزاف. علاش؟ ممثلين فيه كلهم وتيعاودوا على كل وحده وحياتها. هادشي تعجبك انتي؟ تعجبك تعرفي الحياة ديال الاخرين؟ ديال الانسان. حاجة وحده خصك تعرفيها، ان في التمثيل لابد غيديروا لك المكياج. انتي قلتي لي انا عزيز عليا البشرة ديالي، كنحافظ على البشرة ديالي. ما يكثروش ليا منه. ما يكثروش في المكياج. نتعصب. شنو الناس تعصب. نتعصب. ما تعصبيناش، ما تعصبيناش، بدات تصرفقينا وداكشي، تصرفقي في la maquilleuse، بركة من المكياج. شنو بغيت نقول لك؟ شنو هي النصيحة اللي عندك تعطي بحال دابا البنات؟ نصيحة تعطيها البنات على البشرة وعلى skin care ديالك. دابا انت اللي جيتي خلطتي المنتجات كلهم مع بعضياتهم، درتي كريم موراها درتي كريم اخرى موراها درتي كريم، بحال كانت فيك شي حبوبه هنايا بقيتي تديري لها في الدواء ويدو، صافي خسرات لك البشرة ديالك. وشنو النصيحة اللي تعطيهم؟ بركة من المنتجات. بركة من المكياج. ديروا منتج واحد وبركة من المكياج. علاش كتشوفي البنات الصغار كيديروا المكياج؟ ولاو تيديروا الايلاينر من هنا يدوزو لهنا. وكيفاش خصو يدار؟ خصو يدار شوية هنا، شوية هنا، ماشي بزاف. هما تيكثروا. الا عطيتك بحال دابا 15 secondes، 15 ثانية، ياك، وعطيتها لك وقلت لك هي الكاميرا قدامك، العالم باسره كيشوف فاطمة زهراء، حيت ولات مشهورة بزاف والعالم باسره كيشوفك، شنو يمكن لك، شنو بغيتي تقولي له؟ شي حاجة تبغي تقوليها، شي حاجة؟ فلسطين في الدم. فلسطين في الدم، عشان انا عزيزه عليا فلسطين بزاف. وشنو الحاجة اللي بغيتي؟ فوقاش عيد ميلاد ديالك؟ انا شهر 3. شهر 3. 3. اين نهار؟ نهار 15. 15 شهر 3 ان شاء الله. تعرضي علينا عيد ميلاد. شنو ال cadeau اللي تبغيك يجيك ان شاء الله في العيد ميلاد ديالك؟ تخيلي شي حاجة واخا تكون خيالية، تمنيها من قلبك. عرفت. هي باغا كلشي. ملي تيكون واحد ما عارفش، هي باغي كلشي. انا ماشي بحال صاحبتي باغا تتعزل لينا في الكادوات. كتبقى تعزل لك في الكادوات صاحبتك. يا خي عيد ميلاد تبقى تقول لنا تقول لي بلا دير فيه تصويرتي كذا. كتبقى تشرط عليكم. لا ماشي مزيان، حيت ال cadeau هو شخص، هو اصلا الهدية كتكون غير رمزية، حيت هذا هو هديه. الهدية كتكون الواحد هو انه فكر فيك وفكر في نهار عيد الميلاد ديالك وما نساكش وجاب لك شي cadeau رمزي، ماشي لابد تكون شي حاجة كبيرة، ولكن الواحد تيبقى يحلم. الحلم ماشي حرام. هي شي حاجة كبيرة غادا وكتكبر، ال cadeau غادي وتيكبر تيكبر تيكبر، تيصغر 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 تيصغر. ما عرفتي حتى شي حاجة. OK، انا عندي لك un cadeau، واخا ماشي عيد ميلاد ديالك. انا باقي ما صارش عيد ميلادي. هاكي والله تاخدي ولا ناخذ نخلي عندي؟ ناخذ. بصحتك حبيبه ديالي، بصحة بصحة بصحة، كتستاهلي اكثر واكثر واكثر، لانك دوزت معك وقت زوين وزوين بزاف، vraiment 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 زوين بزاف. نتمنى ان شاء الله عاود نشوفك مازال، ونتمنى ان شاء الله يعجبك ال cadeau، شي حاجة بسيطة ماشي شي حاجة كبيرة، بالحق هاد فكرنا فيك. شكرا. لا شكرا على واجب.